كوب حليب، شوية فانيليا، ملعقة اكل شكر، بيضتين، رشة ملح، وملعقتين اكل زيت. نخبطهم ونضيف الطحين، 3/4 كوب طحين، وخلطة زينة. هسه راح اتركها فد ربع ساعة بس يتشرب الطحين بالسوائل. طاوة على النار، حرارة وسط، ندهنها بالزبدة، نص كوب من الخليط نديره من الجانب لحد ما يتوزع. كملها اذا تحتاج، ما تطول، تاخذ 3-4 دقائق وتستوي. هذا اللون معناته استوت. نقلبها هسه، نطلعها ونكمل البقية. راح نزينها بالنوتيلا، شوية موز بالوسط، كريم كراميل اذا متوفر عندكم، شوية رشة فستق اخضر، خلي وياها فراولة ونخلي لها موز. هادشي بديع ويفوتكم، لا تنسون تجربوها.